السلام عليكم احبابنا، ال sujet تاعنا اليوم هو الحفاف في l'Algérie. او كيفاش كان الحفاف يامات زمان. شوف وليدو، نضربك بتحفيفه تاع la coupe تخرج لبرا ما يعقلوكش كامل يا محاينك. عمي راشد، من فضلك عمل لي coupe house. ها ما تحشمش يا واحد الخبيث، coupe house، ما تحشمش تحفف تحفيفه غريبة على المجتمع. على بالو بابا. واش دخلني في باباك؟ ما على باليش كامل بها انايا. نقول لك حاجه، بالسيف نحف لك coupe banane، ضربك بالسيشوار يا mais دوكا حاجة واحدة اخرى كامل. شوف، اعطيني زيكا منا وزوج منا واعطيها لي هاك وهاك على حساب المنقوشه راح نديرها، وماذا بك شوف منا خليها لي كيما داك ديك الرومي باش نبان من البعيد، راك تعرف. بعيدا على les coupes هادوما والزيقات، تبقى الحاجة الاولى اللي معروفين بها الحفافين في l'Algérie c'est que يهضروا بزاف. يلا غالب يا خو، ما قدروا لهمش يا خو. l'arbitre هذاك باين باللي شراوه، كيفاش يخرجنا زوج les joueurs بحمراء؟ كيف حنا jamais نخسروا في ستادنا؟ واش بيك يا خويا؟ هادي la mécanique، لازم تشم ال problème. واش بيك؟ انا باكي نطيح en panne، نسمع الرنه تاع الموتور نفيق تمتم وين ال problème. إيه يا خويا، la politique صعيبة يا خو. واش بيك؟ داخله فيها المعارضه، باك قال لك هما اللي يحبوا يخلطوا الحاله، ودي ماشي محال داخل فيها فرنسا، اسرائيل، ما تدريش كامل يا خويا. هذه صارت لهم كيما الحرب البارده بين روسيا وامريكا، راك شغل سامع بها؟ ماني سامع بها كان. هذه حرب شغل صارت بلا سلاح، دوك نفهمك فيها. عباك انا الحرفة هذه شغل دايرها زيادة برك نعاون بها روحي، parce que انا عباك نهضر سبعة لغات بلا ما تحسب القبايليه، وعندي ماجستير ودكتوراه في ال psychologie ثاني، تسمى نشوف البنادم هكذا برك في عينيه نقدر نميز واش يكون كاع. شوف، على كل حال انا قريت médecine يا خو، بصح شنو كي صارت problème ولا يا خويا انا ننصحك بالاعشاب يا خو. كاينه واحد العشبه تاع البنجاخير يا خو، تنوض في جوايا الهم يا ودي، اختار شربت منها واش نحكي لك يا خو. هي الشركة تاع بوينغ، على بالك هما spécialité طيارات، داروا واحد العفسة هذا شغل باش الطيارة même كي خلاص راك كيروزان وتقعد تمشي normal. راك فاهم في هذه؟ راني فاهم، تحفل لي دوكا. اذا صح نحفلك، انا جيت لهنا باش تقصر ولا كيفاه؟ Enfin. ولو كان يحفف لك مليح معليش، ال problème c'est que في la fin يهلكك كامل. اي normal يا خويا، هاي خلاص deuxième mi-temps يا اها. عندك ثقبه في راسك هنايا؟ لا لا، ما عنديش. ما طحش كي كنت صغير ولا؟ Jamais، وش بيك؟ هاي نكملوها كاع بال zéro وخلاص يا ها. اصبر شو دقيقة برك يا خويا. Oui فريد، شفت première mi-temps؟ ما كان والو كامل. لا وشنو؟ ما تقوليش جا. اسمع، رجع لك دراهمك ولا مازال؟ راح تريسيتي. ودوك نروح انا بنص تحفيفه خو. يا خويا والله يا الله غالب، اسمح لي بزاف يا سمحونا انتم ثاني خاوتي. نخرج هكذا انا يا خو. الله غالب يا خو، الله غالب يا اوه اوه. Et puisque الحفاف هو البلاصة اللي يتلاقاو فيها الناس تاع الحومه كامل، donc automatiquement هو البلاصة اللي فيه الاخبار تاع الحومه كامل. يا ودي مراد يسكن قدامكم هذاك يا محاينك، شامل صوت راك في خريسيه. اه زوالي مسكين هذاك. زوالي، ما تقعدش بينا، انت راك راقد يا محاينك، طلع les piliers في troisième étage. اسمع، انت ما تقلقش روحك، فيها خير ان شاء الله يا اخي. وشنو؟ فيها خير، الخدمة اللي ما قبلوكش فيها غير كيما هذيك normal. اسمع، زيد نقول لك حاجة، مبروك عليك يا اخو. وشنو؟ مبروك عليك الكارطه، normal يا ودي normal. الو، اخذني كارتة العسكر. شفت كيفاش قلت لك ها؟ وشنو، على بالك قبلي؟ بصح كاينه حاجة تعجبني بزاف في الحفاف الجزائري وهي النظافة. او فو اسمح لي يا خويا جرحتك. معليش يا خو، ماشي مشكل، ياك اللهم جديدة برك. جديدة جديده، خدمت بها اليوم برك يا خو. اسمع، فهمني، جديدة ولا خدمت بها لواحد اخرين؟ يا وجديده، حفظت بها يا ربي 50 بنادم، وشنو جرحتهم كامل يا خو. اه. ايه وش بيك؟ Normal، الدم تاعهم كاين راهم هنا déjà، لو كان ماشي جديدة impossible تجرحك. وش بيك؟ Mais يبقى ال moment الواعر كامل تاع الحفاف هو نهار واحد قبل العيد، او يولي يحس روحو لتما خشين. السلام عليكم، جيت تحفف نتايا؟ ولا علاش تحفف به؟ ماشي انت هذيك النهار في la mairie طولت لي في شهادة الميلاد؟ ما قلتليش بلي تحفف ونطرو ونجوزك التلو. برا. لا، برا برا برا. واش تخدم نتايا؟ يا خو انا نخدم طبيب. طبيب، هاد الايام نجيب لك الدراري تهلا فيهم. ماشي مشكل، نجيبو كسر شهر يا خويا، حف لي برك يا حمد. خلاص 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 خلاص، ما تزيدش تعاود. Bon، على كل حال هضرنا على الحفافين بزاف، بصح شنو هما تاني يحليلهم، parce que الناس يعيو تاني. حبيبي تحفف انت؟ اه راني نشوف في الماتش يا. انت تحفف يا خو؟ يا ودي التليفون déchargé، راني chargé فيه شوية برك. بصح علاش هكذا دوك الناس كي يجوا يشوفوا الغاشي هذا يقول لك ما كاش بلاصة يا خو؟ Les supporters تاع الحفاف انتوما. حبيبي. راك تحفف. اي قرات ال journal، حتى ال journal حسبتنا فيه. اه يا بصحتك حبيبي. صح ما خرجنيش كما بيكام. بيكام؟ واش من بيكام يا ودي؟ شوف روحك وش بيك. ما قلتلكش كاع هكا انا. ما جاش قلت لي ولا ما قلتليش، الله غالب حبيبي، شعرك حرش وش بيك. انت خاطك الحفافه وخلاص دحين. اه يا تربح. السلام عليكم خويا، راك خدام؟ راني خدام اه. حفلي راني جاي. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. يا خو الله يسرك، راك تشوف شعري، شوف نقص منه مليح وشنو خليه كيما راه. راك حاب تهبلني يا خو. باينة باينة يا خو، خليه كيما راه ونقص له. كيفاش هذه؟ ما فهمتهاش يا خو، فهمني في هذه. صح، راك تشوف هذه الشعرة. وين هذه؟ هاي ديك صغيرة هذه. وين يا خو وين؟ هاي ديك هاي ديك هاي ديك. ايه هاي لك، خلاص هذه دوك نحيها لك ماشي مشكل يا خو. لا لا، هذيك ما تنحيهاش، عزيزه عليا بزاف هذه. Mais malgré tout يبقى الحفاف الجزائري خير من الحفافة، parce que الراجل نهار عرسو يحفف باطل، ماشي كيما المرأة نهار عرسها التم اللي شحطوها في السومة. Bien sûr الحلقة تاع اليوم c'était juste قصرة و plaisir، نسلموا على كامل الحفافين تاع l'Algérie. انا ما بقى نقول لكم كي العادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. يا واش راك تستنى؟ يا كليك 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 هنا.